الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير صلوات الله وسلامه على سيد المرسلين أما بعد إخواني أقدم أمامكم في هذا المجلس المبارك أحاسيسي حول الحضارة المادية المعاصرة والإسلام. يا إخواني في الدين، إن الحضارتين اليوم تتصارعان وتتضاربان على المستوى العالمي، وهما الحضارة الإسلامية والحضارة الغربية، حضارتان تختلفان، إنهما تتغايران كل التغاير، إنهما مختلفتان في الروح والغرض والمنهاج والأساس، لا علاقة بينهما وشتان بينهما. هذه الغربية ظلمات فوق ظلمات، وتلك نور على نور. يا إخواني، إن الحضارة الغربية أساسها على المادية، إنها تخلو عن الروحانية، إنها تخلو عن المثل العالية الإنسانية، تخلو عن المحامد الفائقة، إنها تهذب الظاهر وتسود الباطن، إنها تسرب الحياة الجماعية وتخرب الحياة الفردية، إنها خداعة لماعة غدارة مكارة خلابة فتانة جذابة ضراقة. فيا سفنا على المخدوعين المفتونين ببريقها والمسرعين وراءها، إنها تفتن بدباغتها وتقطع بلمعانها، فيهيم حولها التاريخون ويضلون عن سواء السبيل. يا زملائي، لها دعاوي فاخرة ومفاخر باهظة في تنسيق المدنية وابتكار المبتكرات العديدة واختلاق الفنون اللطيفة. نعم، إنها اخترعت وابتكرت، إنها أحدثت وأغربت، إنها فننت ولونت، لكنها خلفت الإنسانية وشرفتها، إنها سلبت الإنسانية أمنها وسكونها، إنها مسخت البشرية وأخلاقها. يا أيها الناس، لا تقعوا في خندق هذه الحضارة المادية الملحدة، وارجعوا إلى نظام كامل شامل، إلى نظام إلهي قدمه اللطيف الخبير، إلى نظام آفاقي، إلى نظام نزل من فوق 7 سماوات، إلى نظام يهدي إلى الصراط المستقيم. يا إخواني، إنه دين الفطرة، فطرة الله التي فطر الناس عليها، إنه دين محبب لدى الخالق العزيز الجبار، إن الدين عند الله الإسلام، إنه دين يتم نوره، يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. دين يخرج الناس من الظلمات إلى النور، دين عدل يتعثر به النفوس ويتلذذ به القلوب ويتكيف به العقول، وهو رسالة إلى الناس كافة، وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. فينبغي للإنسانية أن تعتنق هذا الدين القويم ليكون لها الفلاح